الخير عليكم يا ناس الخير، مرحبا عليكم، مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي. اني عاودت وليت نديروا وصفات انا وياكم ونشاطروا الاراء، وهذا كما قال يتعلم من عند زميله في اليوتيوب. يعني نتعلموا بزاف صوالح رانا نتعلموهم، يعني لازم نتعلموا غير حاجة مليحة ان شاء الله. جيت اليوم ندير معاكم وصفه les champignons. جاب لي ربي الجزائريين ما كاش اللي ما يحبش les champignons، كاع نحبوهم. هادو les champignons اللي تاع برا، يعني اللي ينبتوا في الغابة كما راكم تشوفوا. انا هادو بالحق يعني رحت انا والزوج تاعي باش نبحث عليهم في الغابة، ما لقيتهمش. الناس كاع نحوهم ونحوهم باش يبيعوا، يعني يسترزقوا. المهم بصح وصيت بنت عمي، قلت لها تعيشيني هاك حابة ناكلهم، اذا يقدر عمي ولا هكذا des fois يروح يعني للجنان تاعو ولا يسيبهم ينحي يا ربي ولو كمية صغيرة. والحمد لله يعني كما قال حققت لي الامنية تاعي بنت عمي. نقول لها coucou رحاب، يعطيك الصحة حنونه، وربي يحفظ لك الاهل تاعك وبنتك اميمة. هذه هي. نبداو على بركة الله باش ما نكثروش بلا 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 بزاف. نبداو على بركة الله. واش عندنا؟ عندي هنايا يعني المقله تاعي ولا نتوما كيفاش تحبوا طيبوا. واش نديرو؟ نديرو كمية تاع الزيت، هكذا نشعلو عليها. نديرو الطماطم تاعنا كما راكم تشوفوا، يعني قلت لكم الوصفة ما فيهاش بزاف مكونات. الطماطم تاعي انا درت 3 حبات متوسطين هكذا، رحيتهم. وعندي هنا 6 سنينات تاع الثوم كما راكم تشوفوا ربيتهم. ندير les épices. Les épices انا تكونوا تعودتوا عليا نطيب بزاف براس الحانوت، يعني ندير كمية قليله هكذا، يعني الحاج اللي نقضي عليه انا والزوج تاعي يعني يدير لي واحد راس الحانوت، يعني ما شاء الله. وندير كمية تاع الملح، الملح عينكم ميزانكم يا الحراير. نقلي الطماطم تاعي مليح، نرفد هذا هنا. شوفوا البنات نزيد غير واحد الملعقة، يعني ما نعمرهاش بزاف، هي ملعقة كبيرة بصح ما نعمرهاش بزاف تاع الطماطم العلب. نزيد نقليها معاهم. نغطيها نخليها تتقلى في غرضها. نروحو دوكا les champignons. نديرو les champignons كما قلت لكم، نبداو نقطعو فيهم. قوني غير بزاف هايلين، فيهم بزاف فوائد les champignons تاع يعني الطبيعيين. انا نكمل نقطع كاع les champignons تاعي، من بعد نعاود نرجع لكم. شوفوا بعد ما قطعت les champignons تاعي، Champignons يعني الفطر، اللي ما يعرفش، حنا هنايا يعني في جوايه تيبازا شرشال نعيطوا لهم les champignons. نحطهم كيما راهي تتقلى الطماطم تاعي، نحطهم هكذا. نخلطهم شويه، من بعد نغلق عليهم ونخليهم يتقلاو مليح مليح مع الطماطم. كما راكم تشوفوا هكذا نخليهم يتقلاو مليح مليح مع الطماطم. من بعد نعاود نرجع لخياتي، بقاو معايا البنات. شوفوا، حبيت نقول لكم حاجه، يعني انا كي درت les champignons تاعي يتقلاو كيما قلت لكم، انا ما زدت حتى اضافات، درتو يتقلى مع الطماطم. كي تغطيوه شوفوا وحده يطلق الماء، يعني يتقلى في الماء تاعو هكذا، تخليوه يتقلى في غرضو في غرضو. كي تحسوا باللي راهو واجد طفيو عليه. انا رجعت لكم بعد ما وجدوا les champignons تاعي كما راكم تشوفوا. شوفوا خليت انا فيهم شوية la sauce. طابو، واش نقول لكم، يشهي ويشهي وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوهم وتقدروا ترافقوهم يعني ب les frites. يعني راه صدقوني رايحة تجي واحد الاكلة روعه وراهي صحية بزاف للكبار وللصغار، ونعودوا ولادنا ثاني ياكلوا هذو الصوالح يعني الطبيعيين. هذه هي، نقول لكم شهيتكم في الجنة، ونتمنى تجربوا الوصفة، ونتمنى تكونوا كاع بخير، وليداتكم، الاهل تاعكم، صحتكم، نتمنى تكونوا كاع بخير. و نضرب لكم موعد ان شاء الله عن قريب، ونتمنى تدعموني. نقول لكم نحبكم بزاف بزاف. تهلاو في روحكم، وتهلاو في الناس اللي تحبوهم، وتهلاو في والديكم. سلام.